Bonjour et bienvenue sur ma chaîne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وصلنا إلى الحلقة الأخيرة من الأسئلة المتكررة في امتحان شهادة البكالوريا. Aujourd'hui, on va expliquer une question très importante. اليوم بإذن الله سوف نشرح سؤال مهم جدا. لماذا مهم جدا؟ لأن هذا السؤال استحدث مؤخرا. استحدث في السنة الماضية بالنسبة للشعب العلمية وفي السنة التي قبلها بالنسبة للشعب الأدبية. هذا السؤال جديد وهو ما يسمى بالسؤال الاستنتاجي أو السؤال التركيبي. C'est une question de synthèse. هذا السؤال عادة ما يكون الأخير، عادة ما نجده في البكالوريا السابقة والبكالوريا التي قبلها جاء في الأخير، كان هو السؤال الأخير. هذا السؤال ينقط على نقطتين، قلت هذا السؤال ينقط على نقطتين وعادة ما يكون هو الأخير وأحيانا ما قبل الأخير. هذا السؤال يأتي بعدة صيغ. قلنا c'est une question de synthèse. C'est une question de synthèse. هو سؤال تركيبي أو سؤال استنتاجي. الإجابة على هذا السؤال غير موجودة في النص. يعني على الطالب أن يعطي إجابة من عنده، يعني يستنتج الإجابة من النص أو يعطيها من عنده. تنقيط هذا السؤال قلت على نقطتين، منقط على نقطتين، ويأتي بعدة صيغ. مثلا d'après vous في رأيك، d'après vous يعني في رأيك. Et on donne la question. Par exemple, selon vous حسب رأيك، selon vous et on donne la question حسب رأيك ثم يعطينا السؤال. Parfois il nous donne une phrase، يعطينا جملة، بعد ذلك qu'en pensez-vous، ما رأيك، qu'en pensez-vous، ما رأيك في ذلك. قلت هناك عدة صيغ لطرح هذا السؤال وهذه أمثلة فقط. d'après vous في رأيك ثم يعطيك سؤال، selon vous حسب رأيك ثم يعطيك سؤال، يعطيك جملة يعطيك جملة ثم يقول لك ما رأيك في هذه الفكرة. par exemple qu'en pensez-vous، ما رأيك في هذه الفكرة. et parfois أحيانا on trouve l'expression، نجد هذه العبارة répondez en 2 ou 3 lignes، أجب في سطرين أو 3. en 2 ou 3 lignes. C'est comme une expression écrite. C'est comme une petite expression écrite. وكأنه تعبير كتابي قصير في سطرين أو 3. قلت هذا السؤال مستحدث، هذا السؤال جديد ويطرح في امتحان شهادة البكالوريا، عادة ما نجده الأخير، وإذا لم نجده الأخير سيكون ما قبل الأخير، يعني هو سؤال مؤكد في امتحان شهادة البكالوريا، ينقط على نقطتين، إجابته ليست في النص، يشبه تعبير صغير. لكي أجيب على هذا السؤال وأضمن نقطتين أو على الأقل نقطة ونصف أو نقطة، يجب أن أراعي عدة نقاط. لكي أجيب على هذا السؤال يجب أن أراعي عدة نقاط. النقطة الأولى donc la réponse، الإجابة، la réponse doit être، يجب أن تكون إجابة، la réponse doit être subjective، يجب أن تكون الإجابة ذاتية، subjective. هو قال لي ما رأيك، يعني الإجابة يجب أن تكون ذاتية. هو قال ما رأيك، أقول أرى أن. par exemple أجيب أقول d'après moi في رأيي، وقال لي d'après vous. هو قال d'après vous، أنا أقول d'après moi يعني في رأيي ثم فاصلة عفوا، ثم أعطيه الإجابة في سطرين أو 3. par exemple il m'a dit selon vous، selon moi في حسب رأيي، selon moi et je donne virgule et je donne la réponse. Par exemple
il m'a dit qu'en pensez-vous? Je pense que أعتقد أن ثم أعطيه الإجابة في سطرين أو ثلاث. هذه نماذج للإجابة، مجرد أمثلة فقط. D'après moi, je donne la réponse. Selon moi, je donne la réponse. Ou bien, je pense que ثم أعطيه الإجابة. أختار واحدة من هذه الصيغ وأعطيه الإجابة. قلت الإجابة يجب أن تكون ذاتية. هو قال لي ما رأيك؟ أنا أقول أرى أن، أو حسب رأيي، فإن الإجابة هي تكون كالتالي. الأمر الثاني، je dois donner une réponse logique. يجب أن أعطيه إجابة منطقية حتى أخذ العلامة. أعطيه رأيي، ورأيي يجب أن يكون منطقي. مثلا إذا قال ما هي أسباب مظاهرات 8 ماي 1945 quelles sont les causes des manifestations du 8 mai 1945 à titre d'exemple, la réponse ce n'est pas le déclenchement de la révolution algérienne. الإجابة ليست هي من أسباب مظاهرات 8 ماي 1945 اندلاع الثورة. فهذا غير منطقي، لأن اندلاع الثورة كان بعد أحداث 8 ماي 1945. هذا مجرد مثال فقط. يعني الإجابة يجب أن تكون منطقية. Par exemple, parmi les causes des manifestations du 8 mai 1945, par exemple, la défaite du combat politique. مثلا فشل الكفاح السياسي على سبيل المثال. يعني يجب أن أعطي إجابة منطقية لكي أحصل على العلامة. La troisième des choses, je dois exprimer cette réponse correctement. يجب أن أعبر على هذه الإجابة بشكل صحيح. Correct. Donc, je dois donner une réponse subjective, logique et correcte. يجب أن أعطي إجابة ذاتية منطقية وصحيحة بطبيعة الحال. Je dis d'après moi, par exemple, مثلا أقول d'après moi, je donne la réponse en 2 ou 3 lignes. أعطي الإجابة في سطرين أو ثلاث. إجابتي يجب أن تكون منطقية، والتعبير يجب أن يكون صحيح. هذا هو السؤال الذي استحدث السنة الماضية بالنسبة للشعب العلمية، والسنة التي قبلها بالنسبة للشعب الأدبية، وسيبقى يطرح في البكالوريات المقبلة. تنقيطه هو 2 وإجابته ذاتية ومنطقية، وينبغي أن تكون التعبير عليها يجب أن يكون صحيح. قلت إجابة على هذا السؤال ليس موجود في النص، إجابته من عند الطالب. هذا هو السؤال الذي أردت أن أشرحه لكم اليوم. نمر الآن إلى سؤال آخر. On est arrivé à la question numéro 14. كما أن هذا السؤال إجابته غائبة عن النص، هناك أسئلة مباشرة إجابتها في النص. عادة ما نجد في امتحان شهادة البكالوريا في مادة اللغة الفرنسية أسئلة مباشرة، يعني نجد أسئلة مباشرة دي كيستيون ديريكت، يعطينا أسئلة مباشرة إجابتها في النص. يجب أن نفهم النص جيدا كي نجيب على هذه الأسئلة. Par exemple, il dit pourquoi, لماذا، pourquoi. Par exemple, quand, متى. On trouve des questions de ce genre، يعني أسئلة من هذا النوع. Pourquoi, quand, où، et ainsi de suite. يعني عادة ما نجد أسئلة مباشرة، وعلى الطالب أن يقرأ النص جيدا لكي يجيب على مثل هذه الأسئلة. كانت هذه مجموع الأسئلة المتكررة في امتحان شهادة البكالوريا، والتي أردت أن أقدمها لكم على شكل حلقات. وهذه الأسئلة تكرر، حتى ولم تكرر 100%، 30 40 50% تكرر منها في امتحان اللغة الفرنسية في شهادة البكالوريا. فمن أراد أن يحصل على علامة جيدة في اللغة الفرنسية فليتابع جميع الحلقات، وسوف يتحصل على مبتغاه بإذن الله تعالى. موفقون بإذن الله في امتحان شهادة البكالوريا. شكرا لكم، إلى فيديو آخر. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.